معزوفة الشيطان أو هزة الشيطان. يروي هاي القصة تارتيني أحد أشهر عازفين على آلة الكمان. يروي تارتيني ويقول أثناء المنام مالتي اجاني الشيطان وجلس تحت أقدامي، فنظرت له وشلت آلة الكمان وانطيتها له، فانطيتها آلة الكمان فبدأ يعزف بطريقة مدهشة إلى أن غرقت بسحر الموسيقى اللي كان يعزفها الشيطان. فمباشرة انطيتها آلة الكمان وارتشوف يا ترى هل يستطيع يعزف على آلة الكمان أو لا، فبدأ يعزف بطريقة مدهشة إلى أن غرقت بسحر المعزوفة، وهاي المعزوفة اللي عزفها الشيطان. يروي تارتيني ويقول لما انفقدت من المنام رحت مسرعا إلى آلة الكمان وردت أعزف جزء من المعزوفة، لكن ما قدر يعزف بس إلا جزء من هاي المعزوفة. فاشتهرت هاي المعزوفة عام 1740 وسميت هاي المعزوفة بهزة الشيطان. وقالوا لي يا ترى هل الشيطان ينطي شيء بدون مقابل أو لا؟ والجواب يمكم.